هل يمكنك أن تكون سعيدا دون ممارسة الجنس؟ نعم أو لا؟ كيسيون مهم. نعم عادي. ما بعرف. ما بعرف. ما راح أجاوب على السؤال. شو السؤال؟ أنا ما رح أجاوب. اكيد لا. انا ايه الصراحه. ايه لا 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 بدعة هي. انا مش رح اجاوب. I am happy with sex. الجنس في حد ذاته فن بالنسبة لي. You're right, it's a no. وما نجموش نعيشوا من غير فن. غير ضروري. ماشي ضروري انني ضروري نمارس الجنس باش نكون سعيد. نعم، معنا عادي، معنا وضعيتي الحالية أكبر دليل فاتي. الجنس بالنسبه لي لازم يكون في اطار محدد اللي هو العرس. كي نكون معرسه نجم نقول لك اللي الجنس ينجم يحقق لي السعاده نتاعي. وان شاء الله مستقبلا نتجوز ونجرب هيدا الشيء. دونك الا جات اثرت هاد تدخل في الادمان على المخدرات على كذا. دونك حتى الجنس هو كيدخل في هذا النطاق انك وليتي مدمن لشي حاجه. ما نقولوش انا ما كنديروش انا كذا انا هادي، ومي الفو دائما تاخذ الاحتياطات ديالك اللازمه باش ان ما توليش في واحد. لا كلا ما فيك تكون سعيد دون يعني الحاجة الطبيعية أكيد بحس يعني الإنسان في شيء ناقصه. الصور الإباحية بالنسبة لك هي وسيلة لجعل العلاقات الأكثر إثارة ومثيرة. قد أصادف ذلك في بعض الأحيان صدفة، يكون ذلك غالبا فرصة للمزحفقات لدى شخصية وفردية، شيء حميمي، شكل من الشذوذ الأخلاقي جدا مزعجة. شنو المقصود بسؤال بالضبط؟ ما فهمتش. مزعجة كتير. مزعجة. المزاهد. هي مزعجة. Je dirais pas dégoûtant. Ça, moi, je le regarde pas. Mais ça ne me choque pas si, par exemple, j'ai vu des cas, les femmes choquées parce qu'ils ont vu que leur mari... Peut-être c'est du piment. Je sais pas, c'est peut-être un avantage pour le couple. Donc, je dirais du piment. أنا راح أقول it's spicy in a relationship. I mean إذا الشخصين فيه يكونوا هالقد comfortable من بعض to do that. بتصور هذا الشيء بيعقد. شيء حميمي، لذة شخصية وفردية. سا ديبون لا سيتوياسيون. غير ما تكونش لي زوبجيكتيف ديالك خارجين على النطاق، ولكن هي كتبقى لذة، كتبقى شيء حميمي. بعتقد انه المزعجين لانه ممكن اوقات يستخدموا لاشياء تزعج الناس التانيين، خصوصا اللي بتنتشر على السوشيال ميديا وغيرها، انه منا اخلاقيات ابدا ومش لازم تكون موجوده. صدفه يعني، خصوصا هلا مع وسائل مع الانترنت وهالقصص ومواقع التواصل الاجتماعي، فاكيد الواحد بيمرق معه اشياء هيك صدفه. كتواتي هيك فيلم جيد كذا، في بعض الاحيان لقطات اباحيه، هذا لا يعني ان الفيلم كله خايب. جد مزعجة. اي بوتيتر نقدروا نقولوا شكل زعما كاين حميمي، يعني كيكون واحد النوع من اللذة الشخصية الفردية. هل تظن أن العلاقات الجنسية خارج الإطار الشرعي للزواج ينبغي أن تكون مسموحة في بلدك؟ هيدا الواحد شيء هو بقرره، شيء كتير شخصي، فمش من حق حتى الدولة تجي تمنعه يعمل هيك، انه خلص هيدا الواحد هو بقرر شو بده يعمل. ما تو ديبون ما هون العلاقات الجنسية معناها خارج الإطار الشرعي، معناها زوز مع بعضهم، معناها نقصدوا مش حاجة حالات أخرى معناها شاذة معناها ديكو أنا راه تكون حاجة اختيارية، معناها الدولة ما تدخلش فيها. انه انا بفتكر انه ما خص حدا فوالا، انه مين بقرر اذا ما حدا له حق to judge. بس أنا شخصياً بحس إنه السكس before marriage هو شيء كتير مهم. هي تو في تونس بطبيعتها مسموحة بطريقة غير مباشرة، وقت اللي يمشوا زوج ياخذوا دار وما يطلبوش عليهم لا ورقة ولا يمشوا الوتلة، سي ديجا الدولة سامحة بها، معناها هي ديجا موجودة بطبيعتها. إذا الشخص ما جرب كيف بده يعرف إنه عن جد بيحب هيداك الشخص؟ كيف بده يعرف إنه مبسوط؟ أنا مثلاً ما بقبل أتجوز بنت that never had sex، لأنه ما بدي بعد 10 سنين أو 15 سنة بلش تفكر إنه بركي مع هيداك أحسن، بركي مع هيداك خلص بدي أطلعه من السيستم تبع، بدي أتجرب مع كذا شخص، بعدين وقت نكون سوا خلص اثنيناتنا عنا experience، اثنيناتنا مجربين ونقينا بعض. Je sais pas, c'est quand même par rapport au pays qui est musulman, c'est un peu choquant pour les gens, mais
وقيلا كون كان ما غيكونش لو فيول ما غيكونش بزاف د الحوايج اي دو بلوس كاينين دي كا ديال ديفورس باسكو كانت دي سوربريز ابخي المارياج دونك جي ان افي ميتيجي اوسي سور لو سوجي. اكيد انه ما له معنى واحد ما يكون له حق يكون عنده انه علاقات جنسيه قبل الزواج. انه ما بفكر انه وقتها انه من زمان وقتها كان في ادم وآف تزوجوا تيجيبوا اولاد انه لا. الا جينا شفنا عاوتاني في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم ولا شبعنا الدين ان ما خاصناش نديرو داكشي. فاش جا عنده داك الشخص جاء عند الرسول صلى الله عليه وسلم قال ليه واش تأذنوا لي بالزنا؟ قال لي هل ترضاه لأختك؟ هل ترضاه لأمك؟ فمشى انا على الرجل فهلك خصنا نعيشوا. وللاسف اننا كنديروها للاسف صراحه. لا ينبغي أن يكون التكلم على موضوع الجنس بمثابة تابو أو خط أحمر في بلدي. غير موافق. لا مش بالشرط يكون خط أحمر يعني. لا غير موافق. كونهم قالوا في بلدي فأكيد غير موافق. لا بالعكس بما أن كاين الحريات غير ما تمسش الآخر ودوي كيف خصك تدوي. دونك لا حياء في الدين. دونك ممكن نتكلم عادي. موافق. احنا ما ننكروش اللي هو حاجه تابو الجنس في بلادنا. وهو تابو علاش؟ على خاطر من الصغر يربيونا صغار والدين على الجنس حرام وطفله وطفل ما لازمهمش يكونوا مع بعضهم والاختلاط ليه. دونك كي كبروا صغار ولات عندهم هاجس كبير اللي هو جنس ولاو العباد الكل تقوم به بالسرقه. ديما مرتبط في عقلية الإنسان العربي بصفة عامة والتونسي بالفضيلة والرذيلة والنجاسة لازم يتقرأ تكون مادة علمية تتقرأ وخلي الشاب والشابة يكتشف جسمه عن طريق يعني أسس علمية ما يكتشفوش يعني بالدوتر الالترناتيف ممكن ما تكونش ملائمة. غير موافق. علاش؟ حيت خاصنا ندخلوا الثقافه الجنسيه في المغرب. فريمون هادشي اللي ناقص المغرب. غايقول لك كاين اللي يسمع الجواب ديالها يقول لك لا وغنكون شويه تسيب وكذا. لا نهائيا. حيت بنادم خاصو يعرف حتى هذا راه مجال، حتى هو راه علم. يا ريت يصير في حملات توعيه لحتى الكل يعرف بهذا الشيء، الكل يقدر يتصرف بطريقه انسانيه حضاريه باش الدغي الصغير يعرف لي ليميت ديالو، يعرف شنو زعما كاين لو كور ديالو يكون متصالح معاه بزاف ديال الحوايج. Même par exemple, كتلقى un enfant violé ou il ose pas le dire aux parents حيت عندنا داك لو سوجي لا عندك شي حد يقيسك ناني ما كتشرحش له الجوهر ديال الموضوع غير كتخلعوا من داك الموضوع. ولازم الاهل يحكوا مع اولادهم فيه يعني بالعكس ضروري. في كتير نسوان عم بتعيش تعنيف من زواجها من وراء هذا الموضوع. برشا عقد نفسيه وبرشا امراض نفسيه كي تجي دور تجي تلقى الكوز نتاعها هي ما نحكيوش في الموضوع هذا. الوالدين ما يفسروش للصغار، في المدرسه ما يفسروش كونفينابلمون للصغار. Du coup donc c'est très important انه نحكيو فيه السوجي.